ريتا، اليوم le 23 جانفيي 2025 عم تطلقي لك اول مسرحيه، شو شعورك؟ شوي stressed، كثير excited وكثير proud. شو بتحكي المسرحية؟ مسرحية بتحكي عن اخت بترجع على لبنان من بعد ما تكون فلت ب4 آب، من بعد ما تكون كمان توفى بيها ب4 آب، بترجع لتاخذ خيها تعيش معها بفرنسا، وهو بيكون مفكرها راجعة لتبقى معه. حلو، فينا نعرف هي بنعرف انه كتابتك المسرحية اخراجك كمان؟ نعم. ومين البطولات؟ فيك تقولي لنا اياهم؟ البطولة جنب مطر لدور يمنى، شربل الحاج موسى لدور رالف، وحنا يزبك لدور سيمو. ومين اشتغل خلف الكواليس؟ اشتغل خلف الكواليس light designer و technical director احمد حافظ، music composer و sound designer ادم عبد الله، sound operator and stage manager لين جمال، assistant director اميره ازعون، نعم، videographer و photographer مريم فياض، وتحية كثير كبيرة لل mentor لمياء بعزار. ميرسي ريتا، thank you. Merci. And that's for you. بمناسبة أول مسرحية إلك، وإن شاء الله بنشوفك بمسرحيات جاي وقابلة وكذا. We are proud of you, very proud of you. ونتمنى لك كل التوفيق رتروت. We love you all. Will you marry me? ميرسي. وعن جد يعني ان شاء الله بنشوفك على stages بعد اكبر واكبر واكبر و internationalement كمان. شكرا. Vraiment في un petit mot هيك اذا بتحبي يعني بعدين. انا بحب اني اتشكركم جميعا، عن جد هيدا ال crew هي احلى crew بالعالم، دائما اختاروا الفريق يلي بيكون good for your mental health. شكرا.